بسم الله الرحمن الرحيم. مستمعينا الكرام، مستمعي راديو وسط البلد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم حلقة جديدة من برنامجكم رمز الخير. رسالتنا النهارده هنبعتها لكل واحد عايز يكون رمز الخير في صله الرحم. يمكن بنتكلم في رمضان، مش عايز بقى تكون في مشاكل بينك وبين عيلتك، بينك وبين ابن عمك وابن خالتك. خلي بالك، صله الرحم تتعلق يوم القيامة بعرش الرحمن تبارك وتعالى، وتقول يا رب صل من وصلني واقطع من قطعني. طبعا بالاضافة ان في احاديث كتير جدا بتبارك الرزق وتبارك في العمر للي بيصل رحمه. انا عايز بس ابعت رسالة اقول لك ايه، يا سلام لما يشاوروا عليك ويقول لك فلان الفلاني ده نموذج وفي رمز الخير لصله الرحم. دايما بيوصل عمته اللي محدش سائل فيها، وبيوصل ابن خالته اللي هو ساكن بمحافظة تاني، وتلاقي كمان وهو مسافر في دولة تاني بيتصل على كل العيلة وهو في دولة تاني علشان يعيد عليهم أو عشان يطمن عليهم. أو تلاقي دايما جدتك تقول ده هو الفلاني، ده هو الوحيد اللي في العيلة اللي دايما بيوصلني. حاجات كتيرة جدا. صلة الرحم يا جماعة حاجة مهمة جدا، وهتحس قد إيه إن هي نعمة عظيمة جدا إن تكون بتصل رحمك وتكون رمز الخير. رسالة بنبعتها لأي حد بيسمعنا، طلع تليفونك بسرعة واتصل على حد من قرايبك اللي هم بعاد عنك، وصل رحمك وخليك رمز الخير في صلة الرحم. أشوفكم إن شاء الله في اللقاء القادم، حتى ذلك الحين دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.